السلام عليكم. تسمعوا فيا يا جماعة؟ مرحبا بكم. باهي، اليوم عندنا un autre exercice concernant système d'engrenage. Donc قال لي إنه la transmission de mouvement، يعني السيستم تاعنا هذا اللي هو سكوتر. Donc la transmission de mouvement de l'arbre moteur، هذا l'arbre moteur. Donc l'arbre moteur 4 طبعا بعد نشوفوا dessin d'ensemble. Donc la transmission de mouvement de l'arbre moteur 4 à la roue arrière du scooter est assurée par un système polycroix cranté. Un système polycroix، هذه البولي وهذه الكروا cranté، يعني الفورم نتاعها. وعندنا un engrenage cylindrique à denture hélicoïdale. Donc نثبتوا بالباهي، عندنا لنا un engrenage cylindrique، مش واضحة برشا من كلنا. Un engrenage cylindrique à denture hélicoïdale. Ok. monsieur التابلو نتاع الحصة الفايتة فيه غلطة، والله ما عنديش حتى فكرة. ما عنديش فكرة على الحكاية دي. باهي، دونك عندنا لي زيليمون نتاعنا باغ اكزومبل البولي كروا عطانا قداش نومبر دو دون نتاع البيس 7 اللي هي البولي هذه. دونك عندنا 34 دون وال زد 19 اللي هي الريسبتريس هذيا قال لي راهي 67 دون. بالنسبة للونغروناج، بالنسبة للبينيون اربري، البينيون اربري هو هذايا، قال لي زد 18 ايكال 13 دون. دونك لنا عندنا 13 دون. وبالنسبة للرو دو سورتي، هذه هي الرو دو سورتي اللي هي زد 23، عندنا 47 دون. دونك عطاني الموتور قداش الفريكونس دو روتاسيون. كي نقولوا فريكونس دو روتاسيون دونك نحكيو على نومبر دو تور بار مينوت، نفس الحكاية. باهي، عطاني ديامتر اكستيريور دو بنو، ديامتر اكستيريور نتاعو. باهي، نجمو نبداو نخدمو توا، ما فيه شيء السيستم. دونك عندنا اربر موتور، هذا هو اللي هو الكاتر، مربوط بشنو؟ عنده لنا بينيون مربوطة بالاربر موتور، وفما كروا كرونتي. الكروا هذيك باش تعدي الموفمون للبولي ريسبتريس هذي، ولا الرو سامحوني، الرو هذيا باش تعدي للبينيون هذا، والبينيون هذا باش يعدي للرو هذي. اوكي، دونك بولي سيستم بولي كروا بعد السيستم دونغروناج ادونتور اليكويدال. باهي، نجمو نقدمو شوية. فوالا، شيما سينماتيك. كيفاش نجمو نخدمو شيما سينماتيك؟ هاي سيدي، شكون يحب يخدم معايا؟ دونك نبداو. حازم، تفضل يا حازم. تسمعوا سلام فيا يا سلام. جماعة؟ عليكم السلام. صوتي واضح ها؟ باين. اوكي باهي. دونك شيما سينماتيك. نجم جيت ترجع لي مسيو الديسان باش نعرف انا. باهي اوكي. مهم. من الأول عندنا ما بين الدو ال 19. باهي، جوست نرجع شوية سامحني نشوف اي بالضبط. مثلا سمعها. نحن باش نبداو توا بالبارتي نتاع تنجمش الموتور. تحطهم باراليل هكا ولا؟ مسيو؟ نجم نحطهم هما هكاك، ما عادش تشوفوا حتى شيء، كيك تولي ما اه عادش فهمت. ظاهرة بالنسبة لي، صغيرة برشا تولي. فهمت. انت أمم. باهي، احنا شوف نبداو بالبارتي نتاع الموتور. اوكي، هاي. واضحة. مود. باهي، دونك فما موفمون دو روتاسيون. موفمون دو روتاسيون. هكا ولا؟ يعني بيفو. دونك لاكس هذايا نتاع الاربر موتور يدور بارابور حاجة فيكس. هكا ولا؟ اي اللي هي هذايا 25. دونك لنا ليزون بيفو. يا هكا هاي ولا؟ مسيو. في هذه اي شو باش نصوروا؟
في هذه. باش نصوروا ليزون ولا إيه؟ كيفاش؟ نصوروا ليزون ولا إيه؟ لا أحد، مش باش نصور الليزون، لا. مهم. مم. مش باش نصوروا غادي، والله مسيو ما باش نصوروا البولي، بولي موتريس. اه بولي اللي هي للاربر، كيما اي عندك لنا بولي ريسبتريس عندك لنا بولي موتريس، دونك لنا باش نصور البولي مهم. هكا ولا. مهم. باهي هات نصور البولي هذه، وساعات راهو يعطيك ليشيل وكل شيء، دونك اه جست ملاحظة صغيرة، راهي البولي موتريس أصغر برشا من البولي ريسبتريس، بون مش أصغر برشا، أصغر شوي من البولي ريسبتريس، دونك ريتها البولي موتريس هذه، واضح ولا؟ اي اللي هي البولي اي موتريس هذه، اي هاي هذه اي باش فوالا نصورها توا باش تكون أصغر شوية من البولي ريسبتريس. ريسبتريس. شو هي نورمالمون ريسبتريس داو في الموتريس ولا العكس؟ هيك توا سؤال هذا، توا اسمها موتريس. اش معناها امم موتريس؟ يعني هي اللي هي للبارتي موتور، إذا كان اللي هي للبارتي موتور دونك هي اللي باش تدور الريسبتريس، اسمها لا ساعات جست. ندخل بعضي فاهم بالعكس سهلة على الآخر. لونجروناج في اكزيست لونجروناج. باهي جست بعدها نربط الخط هذا. كهو. اوكي. كيما باهي معمل في بعد 19 هكاك، كيفاش؟ كيما معمل في 19. بالضبط. باهي لنا عملت برشا خطوط. باهي. بعد دونك عندنا هذه الكخوا كرونتي، مهم. عندنا هذه البولي ريسبتريس 19. أي. وشنو باش تكون الموفمون لنا؟ نورمالمون حاجة شنو موبيل على حاجة الليزون اللي باش تكون؟ ولا شنو الليزون اللي باش تكون غادي؟ ليزون لنا بيفو. ليزون بيفو هكا، أي. ولا علاش؟ خاطر هذا حاجة لاكس موبيل سي على ان حاجة اكس دو فيكس. روتاسيون. صحيت، هذا سي ان اكس دو روتاسيون par rapport à quelque chose qui est fixe، دونك وي. لنا باش تكون ليزون بيفو. باهي بعدها شو عندي؟ عندنا 18 بارابور هذه شنو هذه 18 هذه؟ رجع لي خاطر ما من غير ما نرجع تنجم تشوفها هيك وتقول لي نوعية نورمالمون. التونتور وكل شيء. يا أخي الصوت مش واضح، قالوا لي واضح الصوت مش واضح وحالة واضح سمعت أي. باز ما من عنده هو. ماش باهي نكمل وي. دونك قلنا ليزون بيفو هكا ولا. أي. مهم. هذه شنو تتسمى؟ هذيك شو اسمها؟ بينيون أربري. بينيون. بينيون أي أربري بينيون. بويسكو أي. ليي للأربر. باهي أي. هذه الدونتور نتاعها شنو؟ أول حاجة الفورم نتاعها سيلندريك، مهم. أوكي ماهيش كونيك. ثاني مهم. حاجة الدونتور شنو الفورم نتاعها؟ دونتور. شفناها المرة اللي فاتت. ما هي نورمالمون كتبتها سي كيفك؟ لا عاد باش دخل الفورم تاع البينيون في الدونتور. شي ما حضرتش المرة اللي فاتت هذاك عليه. دونتور إليكويدال حكيت عليه بكري اللي شوية. دونتور فوالا. إليكويدال تبدا الفورم كيفك يعني إليكويدال. باهي دونك هذه الرو ريسبتريس. ليزون مهم. هذه شنو؟ باهي. ذي الانترفال. سي جوست ارجع لي باش نعرف نجم حتى من غير ما ترجع له. عندك هدايا خاطر اكس اي. دو سورتي، اي. اكس تاع الاربر دو سورتي. اي. الاربر دو سورتي هذايا مش هذه البولي أمم. ريسبتريس شي الاخرانيه دو دو 3. شي دور اي. وعندك هذه، وهذه هي الرو، دونك هذه هي السورتي اي. نتاعنا، صح اي. ولا؟ اي. دونك لازم هذه مهم. باش تدور شكون؟ باش تدور الرو.
الرو Donc هذا l'axe كله مع بعضه. Donc il va يعني faire un يدور mouvement de بيفو rotation par rapport à quelque chose qui est fixe. Donc les فيكس. empivots واضحة. واضح. اوكي. مهم. يا شيرين يظهر لي المشكلة عندك انت، مش خاطر صحابك قالوا لي سي بون الصوت واضح. قالت لي الصوت خايب مسيو. معرفش اسكو الصوت بالحق واضح ولا لا، ولا ممكن عندها هي. نسمع فيه ساعات. فوالا نقول هكا سي بون ها. مهم. مسيو بالله باش نسألك، باهي. الفيديو اللي فات برك نتاع الجمعة اللي فاتت اي نلقاه يعني اورجستري. نورمالمون اي اوكي اي خاطر سيونس ما اون حضرتش ديريكت. الجمعة اللي فاتت لازم نتفرج. شوف اي سيونس اون ديريكت راهو تلقاها موجودة نورمالمون. مهم. خاطر مش يعني اللي نهبط يعني اللي هي دار يعني اللي داير هي سي. هذه تتسجل السيونس وتهبط في السيت نورمالمون. هي اوكي مسيو. باهي مهم. اوكي يعطيك صحة. ميرسي مسيو. عايش كي باهي شوف واحد آخر. شوف أميمة تفضلي. تفضل أميمة حل الميكرو عندك. السلام مسيو. هلا بك. باهي بعد مش عندنا خفيف بعده البارتي اللي معناها بعد مش. اللي هي étude de la motorisation de la roue arrière du scooter. Donc la réglementation routière retenue par le cahier de charge impose une vitesse maximale du scooter de 45 km par heure. قال لك راهو قانون الطرقات يسمح vitesse maximale تكون 45 45 km par heure. كيلومتر. Ok. On se propose de vérifier si la transmission répond à cette condition. يعني transmission هذه يعني الشوا نتاع الموتور نتاعنا وكل شيء. Est-ce qu'il est compatible لل لل للcondition اللي imposée par le cahier de charge ولا؟ واضحة؟ واضح باش نخدم بالكالكول واضح. وبعدك باش نخرج بالديدكسيون est-ce qu'il répond ولا؟ باهي. باهي. نورمالمون باش نخرجوا قال رابور لي calculer le rapport. جلوبال Voilà, قال هذاك لي calculer le rapport global de la رابور transmission entre la roue arrière du scooter et le moteur. Donc RG كيفاش نحسبوها ال RG؟ جاي نعملوا رابور بين لونغريناج الاول ولا وفوا الرابور لي دو بولي نورمالمون. باهي الرابور جلوبال احنا شنو حكينا عليه المرة اللي فاتت؟ كنت نتذكر شنو هو لي فورمول اللي نجم يوصلوني باش نخدم الرابور جلوبال؟ فما دي نجمو نخدمو فورمول كتبناهم. بالزيت ولا ايه ولا ما سمعتش. اما نخدمو بالزيت والا بالديامتر والا زادا بالنومبر دو تور هكا ولا بالان هاي فيتاس دو روتاسيون ولا فريكونس دو روتاسيون. باهي هاي دونك فما حاجه في الرابور جلوبال اسمها يعني باش خذ هالفورمول هذه ماكش باش تخدم حاجه لوكال. ماكش باش تعمل الان ريسبتريس على الان موتريس لا باش تعمل ان سورتي لا فيتاس دو روتاسيون تاع اخر رو يعني اخر واحده في السورتي سور لا فيتاس دو روتاسيون سيغ تاع الموتور. اول واحده. اول واحده اللي هي الموتور. واضح توا؟ هاي سي بون. واضح. ما فماش كون قال لي مسيو اوميغا صحيح مي ما نستعملوهاش برشا الحقيقه خاطر ان واوميغا سي لا ميم شوز ابخي تو. باهي دونك واضحه الحكايه هذه. اذا كان نحكيو على رابور جلوبال دونك عندك اول فورمول تخمم فيها هي الان اس يعني الان سورتي على الان اونتري او بيان ان موتور. اوكي مانيش نحكيو على حاجه هاي لوكال نحكيو على حاجه جلوبال نتاع الكل خاطر نجم في سيستم تلقى بليزيور انغروناج موجودين. باهي والا نجم بطريقه اخرى البرودوي دي زد موتريس سور البرودوي دي زد ريسبتريس. تلاحظ انه في الفورمول بالنسبه يعني نحكيو على الرابور جلوبال الفورمول تختلف. مثلا اذا كان باش تخدم ان دونك تولي ان سورتي على ان اونتري ولا ان موتور. بالنسبه لزد تولي زد موتور
يعني produit des aides moteurs على produit des aides récepteurs العكس. واضحة الحكاية دي بلاش شدوا هذه واضح. فورمول. فما شكون ما قراهاش أصلا من عام ناول، كاش قاعد نرجع شوية، أهبط شوية في النيفو. أوكي ايش عم يقول؟ حسنا مش مشكل. دونك rapport global égal. دونك نجمو نستعملو قلنا يا إما ان اس sur ان ام ou bien نجمو نستعمل produit des aides moteurs على produit des aides récepteurs. دونك احنا في الكا هذايا شنو عندنا؟ اسكو عندنا الفيتاس تاع السورتي؟ ما عندناش ديجا. من بعد قال لي لوج عليها فيتاس دو روتاسيون دو لا رو اللي هي السورتي، دونك مانيش باش نخدمو به هكا ولا. دونك شنو الفورمول اللي قعدت لي الوحيده؟ هي البرودوي دي زاد موتور على البرودوي هكا دي ولا زيد ريسبتريس. صحيت. دونك ار جي ايكال برودوي دي زاد موتريس على البرودوي. نحط هكا معناها برودوي نقصد دي زاد ريسبتريس. دونك شنو لي زاد موتريس؟ نرجع شويه. لي زيد موتر عندنا نجم حتى متاع تاخوهم، البولي شوف زد نجم 7. تاخوهم سامحني، نجم تاخوهم بالشيما سينماتيك. تي با اوبليجي باش تعاود ترجع لدوسي تكنيك وتقعد تبدا تتبع بشويه بشويه وعينيك تنقم في الحكايه ديك. دونك زايد ما تعبش روحك في الحكايه دي، خذ اقصر شما. عندك شيما سينماتيك ليش نقعد نرجع ديسان دونسومبل؟ باهي هذا يربح الوقت، قاعد نعطيكم في ديزاج بالحق والله يربحوا وقت. باهي نبدا وي. واضح. دونك شنو البرودوي ولا شنو لي زاد موتريس اللي موجودين عندنا؟ عندنا متاع الموتور عندنا تاع وعندنا الموتور. هذه على فكره مش هذه مش موجوده مش مكتوبه، اما نورمالمون هي 7. كان ترجع شويه ديسان دونسومبل تلقاها هي 7. هذه بولي 7. تفضلي. وعندنا 18 ماهيش صافيك.18 نعرفش تكون مشكلة عندي ولا عندك، ما راهو الصوت متقطع. هكا واضحة. ايه اوكي احكي. البينيون 18 زيد موتريس. بيعاود لي ساعة. ار جي ايجال شنو بالضبط؟ RG est égal produit des aides motrices, des aides réceptrices. برودوي دي زاد موتريس على برودوي دي زاد ريسبتريس في بالي، اما نحكي لك يعني بالديتاي. نعملو زد 7 في الزد 18 اوكي sur زد 19 fois زد 23. فوالا بالضبط بالضبط هذا هو. دونك نرجع شوية. دونك عندي زاد موتريس هما زد 7 يعني البولي 7 بولي موتريس 7 فوا الرو موتريس ولا البينيون. 18 هذه بينيون موتور هذا 18 دونك فوا زد 18 سور اللي قعد. شنو اللي قعد لنا؟ قعد sur لنا 19 وال 19 في ال 23. دونك هذه ايجال زد 7. نرجع شوية توا زد 7 عطانا ديجا الدوني 34. عندك ديجا. باهي اوكي احسن. اي دونك 34 فوا fois 13 13 sur 47 fois 67. 67 فوا 47. قداش الرابور جلوبال؟ اي 0.14. 0.14. اوكي ريجل. باهي باهي. دونك قال لي calculer la vitesse de rotation de la roue. تاع ال 26 نورمالمون نضربو الفيتيس نتاع الموتور
nombre de tours par minute نتاع الموتور في الرابور global. بالضبط. دونك احنا نعرف الفورمول RG égale N sortie sur N moteur. دونك الآن N موتور sortie عنا اللي هي égale N هي نفسها ال N26 ولا أي égale rapport global fois N moteur. Donc égale rapport global قلنا Z 0,14 fois N أي moteur قداش N moteur 4075 عندك ديجا هاي عطينا في الدوني ديجا هكا أي 4000 متأكدة 4075 أي 4075 نرجع شوية vitesse de rotation 4075 ايه لحظة بركة مش متأكد من حاجة أوكي مهم. اوكي واضح نورمالمون بتجينا 571,97 باهي جوست فما دي دوني ناقصين لنا مش هذوما لي دوني صحاح يعني لي دون صحاح اوكي مي أي بالنسبة للموتور غلط الدوني هذه هي غلطة بتجينا أكثر من الكونديسيون اللي حاطينها fréquence de rotation مش مهم. 4075 باش نصلح هذه غلطة donc NM égale 3840 bien sûr tours par minute ok c'est bon juste فما دوني ناقصة باهي آم، نلقاوها donc نضربوها في 538 3140 أي نلقاوها 538,99 قداش 538,99 538 هكا أي أي virgule 99 99 tours par minute هذه vitesse de rotation صحابك قالوا لي 537 وصح عندك 537 اي مسيو انا 6 راني الرابور ضربته كيف ما هو آه معناها خذيته باللي بعد الفاصل لا لا ميسالش اي كامل خليني 014 دوكا خليها 014 اوكي مش مشكلة اوكي باهي اوكي يعطيك الصحة يا أميمة ميرسي اشكي باهي شكون آخر ياخذ مهدي تفضل يا مهدي السلام مسيو. أهلا بك لحظة بركة يا مهدي بالله قال لي مسيو كيفاش عرفنا الموتريس هي زد 7 وزد 18 سهلة برشا الحكاية في بالي سي بون اون ديباسي الحكاية هادي الناس كل عارفينها باهي نرجع شوي هذه متفاهمين فيها انه هي الموتريس هكا ولا بويسكو لي الموتور دونك هذه باش تكون ريسبتريس اوكي هذه باش تعدي لشكون باش تعدي لهذه دونك هذه هي الموتريس كي في لاكسيون هو الموتور هو الموتريس يتسمى مهدي تفضل نرجع لك باهي مسيو. باهي عندنا باش نحسبوا توا الفيتيس الفيتيس نتاع السكوتر. صحيح بالضبط اما لنا نحكيو في على ايجال الفيتيس لينيير دونك اون متر بار سكوند فيتيس لينيير تتسمى كيفاش نعملوها عندنا مش نحسبوا بالاوميجا ولا باش نحسبوا معناها اوميجا فوا اير ولا بالطبيعة مادام فيتيس لينيير مش فورميل اخرى تاع فيتيس لينيير فما كان هي اوميغا سكوير اوكي دونك في اللي هي لا فيتيس لينيير تسمى فيتيس مثلا لنا نسميها فيتيس دو سكوتر دونك في ايغالا اوميغا فوا اير. فوا ار فورمول
افيك الاوميغا هي شو تسمى ذيك؟ 2 بي فوا ان نو شو سور 60. تتسمى؟ شو تتسمى؟ فيتيس انغولير. صحيح بالضبط. اليونيتي نتاعها سي ان راديان بار سكوند. الفي اليونيتي نتاعها ان متر بار سكوند. والار بار متر. متر بار سكوند راهي، والار ان متر. سي بون، باش من بعد في الاخر نتحصلوا على متر بار سكوند. باهي، دونك ردوا بالنا في الار، ردوا بالنا يعني راهو فما تحويل، هذا ايش نقصد. دونك اوميغا عندها فورمول، اوميغا 2 بي ايغال 2 2 بي بي فوا ان سور 60. سور 60. باهي، لنا الاوميغا شنو تاع شنو؟ الميجا نتاع شنو نتاع شنو؟ تاع كل بيس. استنى، هو فيتيس نتاع ال 26. صحيح بالضبط. يا اخي شكون باش يعمل الروتاسيون؟ هو مش ال 26 اخر واحده؟ دونك سي لا فيتيس. احنا عباره كنا باش ناخذوا من الفيتيس دو روتاسيون ولا الفريكونس دو روتاسيون اللي هي الان ولا الاوميغا 26 باش نحولوها الى فيتيس لينير. هكا ولا احنا كيفاش باش نتحصلوا على فيتيس لينير؟ مش من الروتاسيون تاع الرو. دونك هذاك علاش نستعملوا احنا لا فورمول اللي هي اوميغا اللي هي لا فيتيس انغولير فوا الريون باش نتحصلوا على فيتيس لينير. واضحه توا؟ اي اوكي. دونك 2 بي ان، وهذه نجمو نحولوها نكتبو 26. دونك ان 26 سور 60. مهمه 60 هذيك، خاطر هذه سي اون تور باغ مينوت. اوكي، وحنا نحبوا نردوها بالسكوند. دونك لازمنا نضربوها فوا 2 بي باش تولي لنا اون راديان، ونقسموها على 60 باش تولي لي اون سكوند، فوا ريون خليه ار ميسالش. دونك ايغال 2 بي فوا ان 26 اللي هي 537,6 sur 60 فوا الريون قداش قال لي؟ الريون الريون عطاني الدوني 400 400 اي جوست نتأكد لحظة 400 بركة. مليمتر. فوالا عطانا ديامتر ماهوش الريون، ثبت بالباهي قالك ديامتر. دونك الديامتر هو 400 مليمتر. اوكي، معناها دونك لازم 200 نقسموه على 2 أول حاجة ونحولوه للمتر بيان سور. دونك فوا 200. فوا كمل 200 نستنى. باش نضربوه في 10 على بويسونس موان 3 3 ولا موان 3؟ ثبت روحك. 10 على بويسونس موان 3. فوالا بالضبط. دونك من المليمتر للمتر، من حاجة صغيرة لحاجة أكبر منها، دونك 10 على بويسونس موان 3. أوكي، أما من حاجة كبيرة إلى حاجة أصغر منها باش تزيد أنت صفورة، دونك بلوس 3، دونك 10 على بويسونس 3. فهمت؟ باهي، قداش الفيتاس دونك؟ تجيك 11.25. دونك 11.25. فيريفي خاطر صحابك عطاوني الريزولتا. 11.25 متر بار سكوند. فوالا مريكل. اي مريكل. اوكي باهي، يعطيك الصحة. عايشكم سلام. باهي، شوفوا الداخل. تفضل عزيز. دونك عزيز من بعد أحمد. Salam monsieur. هذا بيك. Salam. Monsieur قال لي calculer le vitesse en kilomètres par heure. Calculer la vitesse en kilomètres par heure. Ouais. monsieur ناخذ الفيتيس ونضربه في 3.6. ناخذ فيتيس ونضربها في 3.6. علاش؟ monsieur ما هو لو أعطيني الديمونستراسيون تاعك كيفاش عملت. monsieur مش لور فيها 3600 سكوند. باهي، احنا ما باش نقسموا على 3600. باهي، نمشي معك بشوي بشوي، واحدة واحدة باش يفهمونا أصحابك. دونك احنا ساعة يا جماعة الدوني اللي عندنا سي en متر بار سكوند. اوكي، اما كلامك صحيح، راه جوست وقفتك باش نجم نجاوب أصحابك. دونك احنا لونيتي تاع الفيتيس سي en متر بار سكوند، نحبوا نردوها en كيلومتر بار اور. دونك أول حاجة
ناش صوتي مسموع ولا واضح؟ باهي، أول حاجة ناخذوا هذه المتر. كيفاش قطع شوية. كيفاش متقطع؟ مازال متقطع توا؟ أي مسيو يمشي ويقص. شو باش نعمل؟ تو سافا. ممكن مش قاعد نتكلم راه. باهي هكا سي بون توا، تصور سافا توا. أي أي أوكي. اسمع. اوكي باهي. دونك باش نحولوا من متر إلى كيلومتر، من المتر للكيلومتر، شو نعمل؟ نضرب في الميل في الديس موان تروا. صحيح، في 10 على بسونس موان 3، حاجة صغيرة حاجة أكبر منها، دونك فوا 10 على بسونس موان 3. باهي توا إذا كان باش نحولوا، مانيش باش نحكي على سكوند، باش نحكي على 1 سور سكوند، لل 1 سور اور، ولا نحبوا نخدموا شوي بشوي سيدي. هاي نحطوا هيك من السكوندة للور، شو نعمل؟ نقسم على 60. نقسم على 60 هكا، من السكوندة لا راهو للور. مش نقسم على لا باش نقسم على 3600. صحيح بالضبط، باش نقسم على 3600، دونك 1 سور 3600. واضحة الحكاية دي علاش 3600؟ خاطر من الدقيقة يعني بلوتو من لور للمينوت 60، يعني الساعة هي 60 دقيقة، والدقيقة هي 60 ثانية، دونك عبارة كأن عملنا من الساعة للثانية سي 3600. دونك احنا توا باش نحكيو من السكوندة للور، مش من لور للسكوند، يعني العكس، دونك 1 سور 3600. سيدي توا إذا كان باش نحكيو على 1 سور سكوند و 1 سور اور، على خاطر هي كيلومتر باغ اور، ما هيش كيلومتر فوا اور، دونك كيلومتر باغ اور، دونك شو باش تولي لنا؟ باش نولي نضرب في 3600. صحيح، كأنك باش تضرب تولي فوا 3600. سي بون. دونك شنو ناخذ هذوما الزوز؟ اوكي، دونك الفيتيس اللي حشتي بها اللي هي اون كيلومتر باغ اور ايكال، ناخذ الفيتيس نتاعنا هذيك اللي هي اون متر باغ سكوند، دونك 11.25. شنو نعملوا لها؟ باش نضربها في 3.6. مي بشوي بشوي، دونك نضربوها في 3600 نقسموها نقسمها على على 10 1000، تروا. نقسموها على 1000، مش نقسموها على 10 بسنس موان ايه 3. نقسمها على انت عبارة كأنك باش تضربها في 10 على بسنس موان 3، ضربانها في 10 على بسنس موان 3 عبارة كأنك قسمتها على 1000. فهمت؟ فهمت. باهي، دونك قداش تجي هذيا؟ بس 40.5. دونك 40.5، دونك 40.5. فوالا. باهي نكمل معك هذه. قال لي اسكو سيت فيتيس ريبون à la condition du cahier de charge ولا؟ اي مسيو، خاطر عطاني هو في قال لي لا ريغلومونتاسيون روتيير retenue par le cahier de charge هذيك impose une vitesse maximale de 45 km par heure وانا لقيت 40. واحنا قداش الفيتيس ماكسيمال؟ 45. فوالا بالضبط. باش نعاود في سعفيس على اللي كنت نخدم فيه، لا برشا بلا ركزوا معايا. عندنا من متر إلى كيلومتر، احنا نعرفوا انه من كيلومتر للمتر سي 10 على بسونس 10 على بسونس 3، من حاجة كبيرة لحاجة صغيرة تولي تزيد صفورة، دونك 10 على بسونس 3. مي العكس، من الصغير للكبير تولي بالموان، دونك 10 على بسونس موان 3 تولي، مش 3. هذه الحاجة الأولى. عندنا حاجة أخرى، عندنا لازم نحولوا 1 سور سكوند، مع خاطر هي متر باغ سكوند، دونك لازمني حاجة 1 سور سكوند. احنا باش نحول من 1 سور سكوند على 1 سور اور، دونك نبداو ساعة بالسكوندة للور، نعرفوا انه من السكوندة للور هي 1 على 3600. اوكي، اذا كان توا احنا باش نلوجوا على 1 سور سكوند و 1 سور اور، يعني كل شيء باش يتقلب. اوكي، الواحد على 3600 تولي لي 3600، دونك عبارة كأنه الفيتيس اللي كانت عندي ديجا اللي هي اون متر باغ سكوند، كي نحب نجي نحولها للكيلومتر باغ اور لازمني نضربها في 3600،
ونضربها زادة في 10 على بسونس موان 3 اللي هي نفسها 1 sur 1000. اوكي دونك نضربها في 3600 ونقسمها على 1000 تلفزون باش نخلط في الاخر باش نلقى 40,5. دونك لنا قال لي اسكو cette vitesse répond-elle à la condition du cahier de charge. دونك نقول وي. علاش؟ Euh, 40,5 que c'est inférieur à 45 km par heure. Voilà, donc car la vitesse. Voilà, la vitesse maximale est inférieure. Voilà, بالضبط. Donc la vitesse de transmission est inférieure à la vitesse imposée par le cahier de charge. Imposée par le cahier de charge. اوكي هذا هو. اوكي يعطيك الصحة يا عزيزي. ماشي كي بي. شوفوا الاكزرسيس الثاني تو باش نتعداو الاكزرسيس الثاني يخدم معنا احمد. بيحضر روحك يا احمد باش نفسر شويه الاكزرسيس 2 خدمناه هذا. هذا خدمناه نسيت. خدمناه بحق خدمناه هذا نسيت. بيستنوني ماله باش نعطيكم حاجة أخرى بحق هذا خدمناه تفكرت. نسيتو. جوست لحظة بركة بالله. قد نتصون فيها. اوكي واضح. باش تعداو بارتي أخرى اللي هي لي زاكوبلومون. نعرفش اسكو وصلتوا لها ولا نورمالمون وصلتوا لها. دونك قالي identifier le type d'accouplement sur les figures suivantes. دونك في كل مرة باش نتعرضوا على ان تيب d'accouplement باش نحاولوا معناتها نعطيو شنو هو نوعية الاكوبلمون اللي موجود. باهي أول اكوبلمون هذا أول حاجة ساعة الاكوبلمون ليش نستعملوه. نسأل في الجماعة اللي يقراو الاكوبلمون ليش نستعملوه. حكيت عليه مرة هكا وقتها عطيت لمحة صغيرة على الاكوبلمون شنو بالضبط. فماش شكون نقري الاكوبلمون. مسيو أنا مازال لي زونغوناج مازلنا دخلنا شي. باهي خلينا نفسر شوية الاكوبلمون إذا كان فما حتى حد. باهي l'accouplement le rôle نتاعو c'est lier deux arbres quasi شي تسمى quasi parallèles ولا quasi
كواكسيو. اوكي، يعني شو معناه؟ ولا كازي اليني زاد يتسمى. يعني شنو؟ يعني مثلا عندنا ان اكس وعندنا ان اوتر اكس، يعني دو سيستم سيباري على بعضهم، كل واحدة ابار. مثلا عندك ار، هذا الموتور، هذا الارم نتاع الموتور، وهذا الريسبتور، هذا الاكس تاع الريسبتور. نصور هيك، نصور هيك مثلا، هذا الاكس تاع الريسبتور. كيفاش باش نجم نربط بين الاربر موتور هذا دو تيل فاصون باش يدور هالاربر ريسبتور، ساشون كو هما ما عندهمش نفس الاكس. باللي باش تعمل، باللي باش تحاول تحطه معناتها على نفس الليني، يعني يكون الينيي، ماكش تنجم. دونك شنو نستعملو ديزاكوبلمون. شنو الرول نتاع لي زاكوبلمون هذوما؟ سي دو rectifier ولا minimiser ولا réduire le maximum possible les défauts اللي موجودين. اوكي، entre deux axes quasi alignés. واضح الحكايه هذه؟ اسكو سي بون ولا؟ دونك الرول نتاع لاكوبلمون نعاود نقول c'est de minimiser ou réduire les défauts qui existent entre deux axes quasi alignés. Deux axes de rotation bien sûr. Donc قلنا باش نستعملوا هالاكوبلمون هذا ينجم يكون فما دي تيب داكوبلمون. اول اكوبلمون باش نحكيو عليه، دونك هذا الكل باش نفسخو. دونك اول اكوبلمون باش نحكيو عليه هو لاكوبلمون élastique. شنو هالاكوبلمون élastique؟ يعني ماتيير élastique نجم تكون كاوتشو كيما في الاكزامبل هذا. كيفاش نعرفوه انه هذا كاوتشو؟ راهو باللاشور، لان عندنا لاشور الفورم تاعها كيف هكا، مش واضحه برشا في التصويره، مي لا فورم تاعها هكا كيما الديز، اوكي كلها هكا. دونك اذا كان نلقاو فورم كيف هكا، دونك هذاك سي اون ماتيير اون كاوتشو. اذا كان ماتيير سي اون كاوتشو دونك الاكوبلمون يتسمى اكوبلمون الاستيك. كيما في الموديل هذايا باغ اكزومبل، الموديل هذايا فما ممبران élastique. الممبران هذيك سي اون كاوتشو، ممبران اون كاوتشو تبدا موجوده في الوسط، اوكي، وهي اللي باش تربط، هي اللي باش تربط ما بينات الاربر موتور هذا والاربر ريسبتور. فما الممبران هذه، اوكي واضح ولا؟ هي كي فا ابسوربي الديفو اللي موجود في الديماراج ولا في الفونكسيونمون العادي. باهي هذه تو، هذه شنو تتسمى؟ كيبدا عندنا حاجه كيف هكا منعرفش، ما فما شكون يعرفها الحكايه دي. باهي البياس هذيا 17، البياس هذه 17 من توا نتفاهموا في الحكايه هذه. البياس هذه 17 يا اما نجم تكون ريسور او بيان تتسمى رونديل بيلفيل. اوكي، في الكا هذا تتسمى رونديل، في الاكزامبل هذا هي تتسمى رونديل. شدوها في مخاخكم الحكايه دي خاطر تتسالوا عليها برشا مرات. بيلفيل، اوكي، سي اون رونديل بيلفيل. الرونديل هذه كيما الريسور الفونكسيونمون تاعها يبداو هكا دي رونديل، الفورم تاعهم كيف هكا، اوكي، وكيما يبدا البرانسيب تاعهم كيما الريسور، ينجم تصير كونتراكسيون لي رونديل هذوما. دونك اول حاجه هذا يتسمى ليميتور دو كوبل. واش نفسر لكم علاش ليميتور دو كوبل؟ ليميتور دو كوبل باهي عندنا باغ اكزومبل اربر موتور يبدا يدور، اوكي ركزوا معايا بالله في الكلام اللي باش نحكيه. عندنا ان اربر موتور قاعد يدور واكوبلي معاه، مربوط معاه ان اربر ريسبتور كيما في الكا هذايا باغ اكزومبل.
عندنا اربر موتور باش يدور ان اربر ريسبتور. صار اكسيدون صارت مشكله، صار بلوكاج في الروتاسيون تاع الاربر ريسبتور. نحكي مش نحكي على الاربر موتور، الاربر موتور مريقل يخدم مريقل. صار بلوكاج ولا شارج كبيره صارت على البارتي ريسبتريس. شارج كبيره يعني الفيتاس باش تضعف هكا ولا. دونك اذا كان الفيتاس باش تضعف، حطوا في مخاخكم الحكايه دي، اذا كان الفيتاس باش تضعف راهو الكوبل باش يزيد عكس بعضهم. راهو الفيتاس والكوبل عكس بعضهم. اذا كان الفيتاس تطيح الكوبل يطلع، اذا كان الكوبل يطيح الفيتاس تطلع، عكس بعضهم الفيتاس والكوبل. اوكي. الكوبل المعنى متاعه تنجم تقول الشارج. اوكي، هي نفسها لا شارج. دونك قلنا اذا كان لا شارج باش تزيد على البارتي ريسبتريس، دونك الفيتاس باش تطيح، دونك الكوبل باش يزيد. اذا كان الكوبل باش يزيد تصور انه فما اكوبلمون بيناتهم، مثلا اكوبلمون ريجيد، كيما فما شكون قال لي مسيو اكوبلمون ريجيد. تصور اذا كان استعملنا اكوبلمون ريجيد. اش معناها اكوبلمون ريجيد؟ معناها اللي باش تدوروا هذيا باش تدوروا الاخرى. نستعملوا حاجات ريجيد يعني باغ دي دون والا باغ شو تسميوهم، باغ دي غريف. اوكي، فما دي غريف ولا فما دي دون، فما دوتر فورم اخرين. حاسيلو المفيد باغ اوبستاكل يولي الكونتاكت يكون باغ اوبستاكل، يعني الترانسميسيون بين الاربر موتور والاربر ريسبتور تكون باغ اوبستاكل. اوكي. في الكا اللي قبل باش نستعملوا حاجه الاستيك، ما هيش حاجه دور. مي في الكا نتاع الريجيد نستعملوا حاجه دور ريجيد. به تصور قلنا انه نستعملوا حاجه كيف هكاك ويصير بلوكاج في الاربر ريسبتور، شنو ينجم يصير للموتور؟ اذا كان استعملنا حاجه كيف هكا مثلا اكوبلمون ريجيد، وشنو عملنا؟ وعملنا بلوكاج ولا زدنا شارج، زدنا رزن على البارتي ريسبتريس. شنو يصير للموتور؟ يتحرق، يتكسر. كلهم صحاح. اللي ينجم يتكسر يتكسر، مثلا البارتي نتاع لاكوبلمونتاج تتكسر مثلا. اوكي، اذا كان الموتور بالحق قوي برشا نجم بارتي اكوبلمون هذيك تتكسر. واذا كان يعني الموتور نتاعنا ضعيف اوتوماتيكمون باش يتحرق. اوكي، واضح ولا؟ خاطر كثرة الشارج عليه برشا، يعني الكوبل كبر برشا. مانيش قاعد نكتب في حتى شيء راهو على فكرة، قال لي مسيو التصوير واقف. الكوبل كبر برشا، دونك إذا كان الكوبل يكبر الموتور شو باش يعمل؟ il va absorber plus de courant، باش يبدا يمص في أكثر كمية متاع كورون. اوكي، كي يجد برشا كورون وهو الموتور هو شنو عبارة على دي بوبيناج موجود في وسطه. اذا كان يتعدى كورون كبير في البوبيناج هذاك، البوبيناج يتحرق يسخن لين يتحرق. اوكي، دونك احنا بور ديفوندر باش نحميو بلوتو بور بروتيجي الموتور نتاعنا كونتر الحكايه هذيا، باش نستعملوا حاجه تسمى ليميتور دو كوبل. شو تعمل ليميتور دو كوبل؟ اذا كان صار بلوكاج في البارتي ريسبتريس، نقولوا البارتي ريسبتريس هي هذه، هذا الريسبتور البارتي ريسبتريس اللي باش تقبل الموفمون، وهذه هي البارتي موتور. اوكي، قاعدين نتبعوا فيها ولا معايا؟ دونك اذا كان قلنا البارتي ريسبتريس هي هذه والبارتي موتريس هي هذه، هذا باش يعمل روتاسيون على روح البارتي موتور. قلنا باش ما يصيرش المشكله اللي باش تصير للموتور باش نستعملوا ان ليميتور دو كوبل دو تيل فاسون اذا كان صار بلوكاج لنا في البارتي ريسبتريس، صار بلوكاج ولا صار سور شارج، شنو يصير؟ يولي il va glisser، يقعد يدور في الفارغ. واضحه؟ شكون اللي باش يقعد يدور في الفارغ؟ البارتي نتاع الموتور باش تقعد تدور في الفارغ، خاطر ذا بلوكي، هذا ولا بلوكي، البارتي هذه كلها بلوكي. شكون باش يقعد يدور في الفارغ؟ البارتي موتور باش تقعد تدور برا، باش يقعد يجليسي بارابورو، ماهوش قاعد
il ne va pas transmettre le mouvement. علاش خاطر هذه باش البارتي هذه باش تصير لها كونتراكسيون، باش تتلم على بعضها. اذا كان باش تتلم باش تولي تبعد البارتي ريسبتريس على البارتي موتريس، باش يبعدوا على بعضهم. ما عادش فما خلينا نقول سيراج، ما عادش فما سيراج لنا، ما عادش فما كونسمون. علاش خاطر صار بلوكاج لنا، دونك هذوما باش يوليو هما اللي يابسوربيو فك الشوك هذيك، دونك ils vont être contractés. اوكي باش يتقلصوا، باش يقربوا لبعضهم، خاطر هما قلنا سيستم تاع كانوا كل غيسور هكا ولا هو سيستم دان غيسور. اذا كان صار بلوكاج دونك هذوما باش يوليو يقربوا لبعضهم، يلصقوا لبعضهم. واضح ولا؟ اذا كان باش يلصقوا لبعضهم دونك شو اللي فما فيد لنا، باش تخلق فيد. دونك الديسك هذا نتاع الاربر موتور باش اللي يدور في الفارغ، مش باش يوصل الموفمون للاربر ريسبتور اللي هو ديجا بلوكي. بالطريقه هذيك on va éviter que الموتور يتحرق. وذاك علاش اسمه سي ان ليميتور دو كوبل، باش ينقص الشارج على الموتور. دونك on va limiter le couple بالطريقه هذه. فما بالباهي الحكايه هذه خاطر بالحق برشا تتسال راهي، واغلب لي زيكزامان تاع الباك يعني يستعمل فيها ليميتور دو كوبل. اوكي باهي نبدا بالاسئله، تفضلوا. اسئله. سامحني يا احمد بكري ما خديتش خاطر سي بون كملنا يعني لي زيكزارسيس. تفضل مهدي. سلام مسيو. مسيو حبيت نعرف تو هما فما دو كلافيت معناها كي باش يدور الموتور باش يدور معاه الريسبتور ولا لا. اما كي باش توقف لا الريسبتور باش نفسر لك. ريت لنا هذا كله ليه مع بعض، الكل ليه مع بعض. ريت الريسور هذا باش يعمل باش il va pousser البارتي هذه، il va la pousser contre 16 باش يخلي هذه تمشي لنا سونس هذا، باش يخلي اللي هي ما نعرفش شنو هي البياس قداش هذه، باش نهبط شويه. هذه البلاتو 21 باش يخلي البلاتو 21 ماشي في السونس هذا. الريسور هذا ولا يتسمى رونديل بيلفيل، نفس الحكايه. دونك رونديل بيلفيل باش يدزو، مش قاعدين يدزو هكا في السونس هذا، صحيح ولا؟ وي كي هذا باش يدز في السونس هذايا هما ليا لبعضهم، دونك لنا عباره على بولون. دونك هذه اذا كان باش تدز دونك هذه زاده باش تدز هكا. دونك il y aura coincement ولا pincement تاع شكون؟ نتاع البياس اللي في الوسط تاع البلاتو هذايا، بلاتو ريسبتور اللي هو في الوسط اللي هو 16. فهمت ولا الحكايه شنو؟ دونك وقتها بالطريقه هذيك اذا كان فما غارنيتور، اسمعني اذا كان فما غارنيتور دونك الموفمون باش يولي يتعدى اللي هو موفمون دو روتاسيون. اي مسيو قلت لك مشكله في الكلافيت هي هم مربوطين ببعضهم. الكلافيت هذه اسمعني، الكلافيت هذه تربط البلاتو هذايا باللاربر، البلاتو هذا باللاربر هاو، والكلافيت هذه تربط بلاتو هذايا باللاربر فقط. يعني الموفمون باش يجينا من اللاربر وباش يخرج مع اللاربر هذا. فهمتك. واضح؟ اما هما سيباغي، كل واحد على روحهم، ما همش ليا لبعضهم. كيفاش باش تتعدل الموفمون؟ عندنا لنا روتاسيون باش تدور لاربر هذايا، اللاربر هذايا اللي هي باغ الكلافيت هذيا، يعني اللي هي بلوتو بالبلاتو هذايا باغ سيت كلافيت هذيا، والكلافيت هذه plutôt البلاتو هذايا il va transmettre le mouvement par pincement تاع البلاتو هذايا، بلاتو ريسبتور هكا ولا par quoi par les rondelles Belleville هذوما ولا دي ريسور. اوكي باش يصير لها pincement دونك باش يتعدى الموفمون. اون فوا وصلنا للبلاتو هذايا بلاتو ريسبتور وعندنا لنا كلافيت، دونك لاربر هذايا باش يولي يدور، لاربر دو سورتي. واضح؟ اذا كان صار بلوكاج في اللاربر دو سورتي، اذا كان صار بلوكاج في اللاربر دو سورتي شنو يولي يصير؟ هالبلاتو هذايا كله اللي يدور في الفارغ، يقعد يدور في الفارغ، مش يدور حتى شيء. علاش؟ على خاطر خلق لنا ان جو. علاش؟ خاطر هذه ولات كونتراكتي، لاصقه لبعضها.
ومسيو كومبريمي. تو ذوك اللي دو زوز وحدين كي لاحظت فيهم انت اكس ذوك زوز تقصد هذه اللي ركبه فيهم واحد شو اسمه هذا الريسبتور هذوما garniture دي garniture الرول نتاعهم سي augmenter la surface de frottement. نستعملوا لي garniture على خاطر الكوفيسيون دو frottement نتاعهم قويه. دونك لازمنا نستعملوا لي garniture هذوما pour transmettre plus le mouvement. اوكي باش ما يصيرش جليسمون. هذا هو احنا لنا باش نخلقوا ان جو، مش باش نخلقوا، هو سيستم باش يخلق ان جو وقت اللي شنو، وقت اللي يصير بلوكاج، وبالطريقه هذيك on évite que le moteur يعني يتحرق. اوكي هذا هو. اوكي اوكي باش شكون عنده سؤال؟ شوفوا احمد تفضل. هزيدك يا احمد. عايش حالك مساء لاباس. هلا بك الحمد لله. بربي مسيو حبيت نعرف معناها كيفاش الفونكسيونمون نتاع السيستم كيف يمشي يصير، معناها تنجمش تعملنا مش كان عندك شي اكزامبل ولا حتى معناها تورينا بالسوري معناها بالكرسور كيفاش مش يصير الحكاية. باهي الموفمون العادي كيفاش يصير؟ عندنا لنا هدايا سي لاربر موتور. اوكي البارتي هذه موتور، هذايا لاربر موتور باش يبدا يدور. باهي كيف باش يدور لاربر موتور؟ عندنا لنا كلافيت، دونك البلاتو هذايا 14 باش يبدا يدور، صح ولا؟ هاي باهي لنا عندنا فولون يعني اكرو وفيس، اكرو وفيس، هاي دونك تتسمى بولون. كي نقولوا اكرو وفيس نقولوا بولون. ولنا عندنا سيستم يتسمى رونديل بلفيل، ولا نجم نبدلوها بريسور. دونك شو باش يعملوا الريسور ولا رونديل بلفيل؟ ils vont pincer ولا coincer كيف دونك ils vont pincer شكون؟ la pièce 16. واضح ولا؟ هاي تبع فيك هاي. دونك البلاتو اللي هو ال 14 ومعاه البلاتو 21 ils vont pincer باش يقرصوا عليها هكا. ولا علاش يقرصوا عليها؟ خاطر نستعملوا في حاجه كيما الريسور اللي هي تسمى رونديل بلفيل. دونك ils vont pousser son CD وهذه ديجا اوتوماتيكمون بويسكو ليي لبعضها، دونك باش يولي باش تدس في son CD. دونك il va être on va avoir un pincement تاع البلاتو اللي في الوسط اللي هو 16 هكا. ولا بالطريقه هذيك يولي البلاتو 16 حتى هو يولي يدور باسكو بانسي ولا كوانسي. دونك 16 باش يولي يدور. اوكي كي 16 يدور عندنا لنا كلافيت، دونك اوتوماتيكمون لاربر دو سورتي هذا باش يولي يدور مش هكا؟ هاي هذه بالطريقه هذه الطريقه هذه كيفاش نتحصلوا على روتاسيون من لاربر دونتري للاربر دو سورتي. توا حكايه الليميتور دو كوبل كيفاش جات؟ قلنا اذا كان صار بلوكاج لنا ولا صار سور شارج، يعني شارج كانت كبيره وبيان صار بلوكاج في الشين دو ريسبسيون. نجم يكون تابي ولا حاجه، ولا الموتور مش الموتور تابي صار عليها شارج كبيره ولا صار بلوكاج. دونك شنو لازم يصير؟ الموتور يتحرق. حسناش الموتور يتحرق؟ نعمل لك كوبلمون سوليسيون نستعملوا ليميتور دو كوبل. ليميتور دو كوبل شنو باش يعمل؟ اذا كان صار بلوكاج هذا يقعد فيكس، هذا البارتي هذه كلها تقعد فيكس، والبارتي هذه تقعد تدور عادي كانه فما شيء. علاش؟ خاطر خلقنا ان فيد لنا، خلقنا فيد بعدوا الغارنيتور على البلاتو بعدوا على بعضهم. علاش؟ خاطر اون فوا هذا صار بلوكاج دونك يولي الشارج كلها باش تجي على لي ريسور اللي هما يتسموا لي رونديل بلفيل. دونك هذوما باش يوليو ملي يكونوا كيف هكا مثلا باش يوليو كيف هكا باش يقربوا لبعضهم اكثر.
سي مهم. بون. دونك شي تخلق فهمتك. دونك ما عادش تولي ترانسميسيون دو موفمون من البلاتو هذايا للبلاتو نتاع الريسبتور ولا لاربر دو ريسبتور. اوكي فهمتك. واضحه أنا توا. مسيو لو كان أي مسيو نعطيك كان فهمت كان فما كحكاية غلطة باهي صلحين. باهي بي وزير. مسيو دونك احنا قلنا مش نبداو ندوروا شو اسمه اللي على يعني ريسبتور مش يدور ال14 هكا ولا الريسبتور باش يدور ال 14 الموتور تقصد ضرب ولا الموتور. الموتور صحيح مش يدور ال14 هكا ولا باهي ال14 قلنا باهي مش يرضوا الفي 15 في سيكرو مهم. باهي الفي سيكرو دونك فما هيك الرونديل بيرفي باش يكبس مهم. عليها دونك باش بالضبط تدور اللي تحتها مش هيكم الزوز يتلاقاو هكا يتقرصوا معناها يقربوا مش يدور الشيرة الأخرى هكا. صحيح باش يعدي الموفمون تاع بانسمون لل 16 هكا ولا بعد بلاتو أي 16 هذاك باش يولي يدور بويسكو هذه عندنا كلافيت دونك لي هذوما باغ ليزون انكاسترومون دونك شو اللي يتعدى الموفمون للارب دو سورتي. اوكي كيما الفوق دونك كيما اللوطة دونك معناها. ما يصير بلوكاج شنو يصير. كي يصير بلوكاج قلنا دونك باش الموتور ما يتحرقش كاين البارتي الثانية معناها تولي ما تدورش. فوالا بالضبط والاخرى تقعد تدور على روحها دونك الموتور يخدم عادي ما عليه حتى شيء. واضحة. ومسيوش كيما الفوق كيما اللوطة عبارة معناها باش نفس تصير العملية. سامحني عبارة باش تصير سيباراسيون بين البارتي موتور والبارتي ريسبتور شو كل واحد انديبوندون من الاخر سيباري كي باش ما تصيرش فوالا. مشكلة للموتور أي. نفصلوا ومسي بيناتهم الناس. اي ومسيوش كيما مش يصير الفوق كيما مش يصير اللوطة خاطر نفس السيستم معناها مش شرتي. وصل لي فماش هذه من الفوق من اللوطة راهي بياس سيلندريك وعملنا لها الكوب نتاعها دونك نحكيو على نفس الحكاية. كوب هيكي الفوق من واضح. اللوطة اي كوب هذيك. هاكا لي اوكي زاشير واضح صحيح. توا. هاي ميرسي يا مسي عايشك. عشكي باهي إذا كان فماش سؤال ميسي وين محمد تفضل تفضل محمد. محمد حل الميكرو عندك مسيو تفضل تسمع فيا؟ نسمع تسمع فيا مسيو؟ معاك نسمع. مسيو بالله البياس 22 شنو هي مع دورها في الكمبيوتر بيس 22 هذايا. بيس 22 اللي هي الغارنيتور بكر شويه كنت تحكي عليها. الغارنيتور هذيك الكحله هي شنو هي سورفاس دو فروتمون يكون الكوفيسيون نتاعها كبير. سي بور اوغمونتي لو كوفيسيون دو فروتمون خاطر انت بور لا ترانسميسيون تنشوفوها بعد شويه فما فاكتور اسمه كوفيسيون دو فروتمون يدخل في الكوب الترانسميسيبل توصلوا لها. انت كل ما يكون عندك ان كوفيسيون دو فروتمون كبير كل ما لا ترانسميسيون تكون خير. صحيح ولا فهمت هكا ولا انت مثلا مش تحب ديبلاسي حاجه لازم يكون الكوفيسيون دو فروتمون يكون كبير. اذا كان ما فماش واضح. كوفيسيون دو فروتمون كبيره نجم تزلق دونك نجم ما تمشيش كامله. دونك هذاك علاش لازم ان كوفيسيون دو فروتمون يكون كبير باش نجم تعدي لو كوبل ترانسميسيبل يتسمى. اوكي فهمتك مسيو يعطيك الصحة. اوكي عايشك باهي. نورمالمون سي بون مسيو بالله لاسامبلاج مش قبل لاكوبلومون والله كل حد كيفاش اما لاسامبلاج تنرجعوا له هو البارتي كونسيبسيون هذاك تنرجعوا له نخصص له بالله سيونس كامله ان شاء الله تنرجع له. باهي فسرنا البارتي هذيك دونك هذه تو كيما بكري شفناها الحكايه هذه شفناها من بكري. شنو هو تيب داكوبلومون لنا شكون نجم يجاوبني. تيب داكوبلومون شفناه لنا فوالا الاستيك ماشي ريجيد. علاش على خاطر الماتيير نتاع البي سي دي 4 سي اون كاوتشو اللي كنت نحكي عليه بكري دياز. دونك l'accouplement c'est un accouplement élastique. اوكي باهي l'accouplement لنا هذا
باسكو عندنا سيستم فيس ويكرو وما فماش حتى ان اوتر انترميديير بيناتهم واضح ولا دونك سي ان اكوبلمون ما فماش حتى انترميديير ما فماش حاجه الاستيك بيناتهم فما حاجات ريجيد دونك سي ان اكوبلمون ريجيد يتسمى ريجيد كاسح يعني شنو هذايا الاكوبلمون ريجيد يعني اذا كان هذايا باش يدور هذايا اوتوماتيكمون باش يدور معاه اذا كان هذايا باش يتبلوكا هذايا باش يتبلوكا معاه دونك سي ان اكوبلمون ريجيد B. C'est après le dessin d'accouplement qui relie la pompe centrifuge au moteur électrique. Répondre aux questions. B. Calculer, voilà, compléter plutôt nomenclature des pièces 5, 6, 7. 5, 6, 7. B. نبدأ بال5. La pièce numéro 5. شنو هي هذه؟ La pièce numéro 5. شو تسمى la pièce numéro 5 Voilà بالضبط تتسمى vis sans tête ولا تسمى زادة vis de pression ok تتسمى vis sans tête ou bien vis de pression donc 5 vis sans tête ou bien نسميوها vis de pression ok B 6 تو 6 la pièce 6 هذه شو تتسمى la pièce 6 vis اي vis شنو راهو اظلي اكتبوا بالله اسمعوني اكتبوا ديفينيسيون يعني ديزينياسيون كامله الاسم نتاعها كامل فيس شنو راهو كي تبدا الفورمه نتاعها كيف كيكا راهو عندها اسم سبيسيال لا لتوا حتى واحد لا عطاني حاجه صحيح فيس تيت مون بي اول مره نسمع بها هذه بي سيدي دونك هذيك فيس اتيت سيلندريك ا سي بون كرو راهو ديما الفورم كيف كيكا كيفاش باش نجمو ندوروها بالله هذيك تبدا الفورم تاعها سيلندريك كيفاش باش نجمو ندوروها ولازم يكون يا اما فما بارتي فيس ما هو ما نستعملهاش الأكثرية في البارتي سيلندريك كيف هكا دونك الأكثرية كي تكون كيف هكا يكون عندنا الداخل ديجا تكون فما سي بون كرو يعني اكزاغونال باش تكون الداخل اوكي داخل تكون بارتي نتاع سي بون دونك لنا فيس à tête cylindrique donc vis à tête cylindrique à 6 pans creux يعني منقوب ok vis à tête cylindrique à 6 pans creux واضح توا 6 pans 6 مش 6 pans باهي 7 تو 7 شنو هذاك 7 سهلة هذه الناس الكل تعرف هذه نورمالمون تعرفوها الكل تعرفوها ما تعرفوش تكتبوها باهي فما شكون يكتب فيها بالغلط اوكي مش مشكلة دونك هذيك goupille donc 7 c'est une goupille élastique donc goupille élastique c'est une goupille élastique B c'est bon دونك تلاحظوا هو مثلا هذه بارتي ريسبتور وهذه بارتي موتور ديما فما دي ديفو دونك بور كوريجي لي ديفو نستعملوا لي زاكوبلومون هذوما
قال لي توا compléter la nomenclature des pièces, c'est bon. Quelle est la nature de la liaison, voilà, des liaisons L1 sur 3, la liaison 1 sur 3, 1 par rapport à 3. شنو type de liaison, la nature de liaison قال لي بين ال 1 وشنو ما قال لحظة بين 1 و 3 voilà بين 1 و 3 شنو la nature de liaison بين ال 1 و 3 parallèle liaison parallèle on le savait liaison pivot liaison encastrement liaison ما فماش liaison rigide راهو نحيها هذه الحكاية نتاع liaison rigide donc 1 par rapport à 3 puisque عندنا الجوبي هذيك اوكي donc شنو ينجم يكون la liaison نجم بيفو glissant اسهل حاجة علاش خاطر on n'est pas obligé باش تكون غادي serrage خاطر الجوبي elle va faire l'affaire باش تخدم خدمتها c'est de lier كما كانت تفكروا الكلافيت حكينا عليها donc لنا زاد الجوبي elle va lier ال 1 par rapport à 3 اوكي باش تولي la liaison تولي encastrement donc قبل هذاك راهو la liaison c'est une liaison pivot glissant يعني ينجم يعمل rotation وينجم il peut glisser زاد. donc liaison pivot glissant واضح فسرت الحكاية دي بلاي اسكو سي بون ولا قولوا لي نتعداو غليسي شوية برك ما فهمتش يعني علاش ليزون بيفو غليسون راهو خاطر تنجم elle peut glisser معناها البيس 1 هذيا تنجم elle peut glisser نحيوها الجوبي حسبوها كأنها مش موجود ال 1 par rapport à 3 c'est une liaison pivot glissant تنجم زاد تدور suivant l'axe هذاك وتنجم elle peut glisser suivant l'axe هذاك donc c'est une liaison pivot glissant glisser شوية برك نو مش حكاية glisser شوية برك ولا اللي هو لأن باش تدخل البيس هذيك لازم تخلي شوية جو هذه حاجة الأولانية دو بلوس ماكش اوبليجي باش تكون لا ليزون انكاسترومون علاش على خاطر الجوبي elle va faire l'affaire اوكي هي اللي باش تعمل لك الليزون انكاسترومون elle va lier شكون ال 1 par rapport à 3 واضح ولا donc la liaison قلنا c'est une liaison pivot glissant هذه B 2 par rapport à 4 2 par rapport à 4 2 par rapport à 4 2 ولا 4 هذه شنو على ليزون بين 2 ولا 4 بين 2 وال4 يا جماعة بيفو glissant فوالا مرة أخرى donc liaison pivot glissant وحدهم c'est une liaison pivot glissant إذا كان باش نزيدو هما لي بياس كومان كيما الفيس شو سميناه احنا فيس دو بريسيون الفيس دو بريسيون هذايا 5 من غيره بيفو glissant إذا كان هو موجود باش نحكيو على السيستم الكل دونك هذايا il va lier 2 par rapport à 4 اوكي اما ما نكتبوهاش في البارتي هذه باهي L3 par rapport à 4 L3 par rapport à 4 يعني بين les deux plateaux شنو la liaison voilà بالضبط c'est une liaison encastrement ok donc c'est une liaison encastrement
Mais توا قال لي comment est réalisé le MIP et le MAP. Alors نذكركم الميب هو la mise en position والماب هو le maintien en position. La mise juste الحطام في بلاصتها والماب هو le maintien MA maintien. OK, maintien en position. Donc الميب وين نجمو نلقاوه؟ قال لي 2 L3 sur 4 يعني بين ال 3 وال 4 وين نجمو نلقاوه الميب؟ دونك باش نلقاو هالاسامبلاج هذايا اللي نحكيو عليه نلقاوه لنا هو نفسه زاد موجود الفوق. دونك نحكيو على الاسامبلاج هذايا المونتاج هذاك. ب مادام هو يحكي على ال 3 وال 4. دونك شكون نجم يقول لي الميب شنو نجم نكتب فيه؟ الميب لا ميز اون بوزيسيون، كيفاش صارت لا ميز اون بوزيسيون؟ شنو لا فورم شنو لي بيس مثلا بروسيسور سيرفاس هكا يكتب سيرفاس. فوالا لازم نحكيو على الفورم يعني نتاع السيرفاس هذيك اسكو سي اون سيرفاس سيلندريك او بيان سيرفاس بلان. دونك عندنا دو سيرفاس سيرفاس بلان و سيرفاس سيلندريك. سيرفاس سيلندريك هي هذه اوكي الفورم نتاعها و سيرفاس بلان هي هذه. بون لأن ما عنديش في هذه اوكي. دونك هذوما هما الميب. الميب هو لا ميز اون بوزيسيون وهذا يتسمى سونتراج كور. علاش سميناه سونتراج كور؟ على خاطر الديستانس هذه صغيره برشا بارابور الديامتر كامل صغيره برشا. دونك نحكيو على شنو؟ نحكيو على سونتراج كور ماهوش سونتراج لون. وقتاش نقولوا على سونتراج لون؟ وقت اللي السيرفاس هذه تكون اكبر يعني قلت سيرفاس الديستانس هذه تكون اكبر من الديستانس هذه الكل. اوكي مفهومه الحكايه هذه؟ Donc, نهبط شوية. Donc, le MIP, par quoi est réalisé? Par la surface plane et cylindrique. Ok. اللي هو عنده تسمية أخرى نسميوه centrage court. باهي الماب توا لو ماب نعاود نذكركم هو لو مانتيان. فما شكون قال مسيو نجمو نسميوه امبواتمون، فما شكون يسميه امبواتمون صحيح، فما شكون يسميه امبواتمون. باهي الماب لو مانتيان par quoi est fait le maintien en position. لاحظوا لنا انه فما اكس لنا ديجا. كان نرجع شويه لتالي تلقاوه فما استنى باش نرجع لتالي عاد اكزرسيس اخر هذا. دونك لنا فما هاو فيس هذايا vis à 6 pans. Ok, donc c'est un vis de maintien. Donc par quoi est fait le map? Par la vis, voilà les vis à tête cylindrique à 6 pans creux. Donc vis à tête cylindrique à 6 pans creux. نشوفوا قداش عندنا من vis 6 ولا بون مش مشكلة نحطو الريفرنس نتاعها هكا هو واش نجم. Donc 6. بعد قال لي spécifier le caractère de cette liaison. Est-ce que rigide, élastique, complète, partielle, par obstacle ولا par adhérence ou démontable ou non démontable. Est-ce que هي rigide ou bien élastique?
اسكو هذه liaison est-ce qu'elle est rigide ou bien élastique؟ نعاود نرجع شوية. élastique ولا rigide يا جماعة جاوبوني. Voilà, ok واضحة rigide. C'est bon, rigide par obstacle اللي هو الفيس. donc هذه rigide. باهي شنو آخر؟ est-ce que complète ولا partielle؟ liaison هذه est-ce qu'elle est complète ou bien partielle؟ est-ce que على السيرفاس كلها ولا جست على بارتي منها وكهو؟ donc على السيرفاس كلها ماشي على بارتي كهو donc كاملة. واضحة؟ باهي نفسر حاجة. donc rigide ou complète. باهي est-ce que par obstacle ou bien par adhérence؟ واضحة إنه هي par obstacle حكينا عليها déjà. est-ce que démontable ou bien non démontable؟ يا جماعة par adhérence اش معناها par adhérence؟ بالفروتمون. اوكي اسكو لنا فما غارنيتور وفما فروتمون وفما حكاية هذيك؟ نو نو فما فيس اتات سيلندريك اسيبون كرو هو اللي باش يعدي الموفمون موش par adhérence بالفروتمون يعني فماش الحكاية هذي في الكام تاعنا احنا توا نخدمو في حاجة افيس. اوكي يعني par obstacle. donc démontable ou bien non démontable donc c'est démontable نجمو نفركوه طبيعة. باهي توا قال لي quelles conditions géométriques doit-on prévoir entre les arbres 1 et 2؟ نعاود quelles conditions géométriques doit-on prévoir يعني نحضروها من قبل entre les arbres 1 et 2؟ شنو هو الكونديسيون جيومتريك اللي لازم نخليوها بين لاربر 1 ولاربر 2؟ شنو هو لا كونديسيون جيومتريك؟ حكينا عليهم راهو لي كونديسيون. نو كونديسيون جيومتريك جماعة كونديسيون جيومتريك حكينا عليهم الحكايات هذوما في مرة شفناهم وشفتهم من عام ناول نورمالمون. فوالا فما شكون جاوبني بصحيح مهدي ومهدي. donc c'est la coaxialité ou bien la concentricité. شو معناها كواكسيال ولا كونسنتريك؟ كواكسيال يعني عندهم نفس الاكس. اوكي ولا اله الا الله محمد رسول الله. donc كواكسيال ولا كونسنتريسيتي يعني عندهم نفس السنتر. اوكي كواكسيال يعني على نفس الاكس. واضحه الحكايه دي. donc لازم يكون عندهم l'option هذه ولا الكونديسيون هذه. donc coaxial voilà correctement aligné. donc coaxialité ou bien on dit concentricité. conclure le type de cet accouplement. شنو هو التيب نتاع l'accouplement هذا؟ حكينا عليه بك شويه. c'est un accouplement rigide. donc accouplement voilà بالضبط. باهي عندنا exercice 3 الحقيقة نفضل أن نخليوه المرة الجاية بحق مانيش نجم نزيد معكم. تعب شوية الحقيقة. سامحوني جست باش نبعث لكم بالله الكوريجي هذا وكا هو.